السلام عليكم. أول حاجة كنبغي نشكر المغرب. أول حاجة كنشكركم على هاذ الجائزة هاذي وعلى هاذ الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، بصراحة حراس كبار وحتى هوما يستاهلو هاذ الجائزة. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدمو بجنبي يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهاذ الجائزة الفردية. وآخر حاجة كنهدي هاذ ال trophée هذا لجلالة الملك محمد السادس نصره الله. وكنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي، إن شاء الله، نديرو ذاك الشي اللي في جهدنا باش نعطيوه ذاك الشي اللي كيستاهل، إن شاء الله. تنبغي نشكر الأهل ديالي والأصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدمو بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا، وديما مغرب.